السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم خوتي العزاز في هذا الفيديو. الصراحة هذا الفيديو بغيت نديرو بالدارجة المغربيه، ما بغيتش نهضر بزاف بداك اللغة العربيه، لان يعني ماشي ضروري دائما نهضر باللغة العربيه، فبغيت نهضر مرة بالدارجة ومرة باللغة العربيه، ولكن هذه المرة بغيت نهضر بالدارجة عن بعض العطور اللي غنصحكم تستعملوها، اللي زوينة بزاف واللي حتى انا استعملتها من تجربه شخصية. فاول عطر بغيت نبدا به، فايت لي درت عنه فيديو، وهو هذا العطر سميتو Black Power. هذا العطر صراحة زويون، ثمنه رخيص بزاف، يعني ماشي غالي، عطر كيسوى 60 درهم 70 درهم، وهذا Black Power. كنت فايت لي درت عليه، ولكن صراحة هذه المرة بغيت نزيد نهضر عليه لانه زوين، ريحته زوينة وكدوم وزوين، وكنصحكم الاستعمال ديالو الا بغيتو عطر ريحته زوينة وثمنه رخيص. هذا Black Power. ثاني حاجة بغيت ندوي لكم عند واحد déodorant. في الاول كنت هضرت لكم على واحد déodorant في واحد الفيديو، على واحد ال déodorant سميتو Fa Man، ولكن هذا واحد الشركة مشهورة بغيت نهضر لكم عليها سميتها Axe. Axe Man هي زوينة صراحة، وحسن داك Fa، ماشي حسن بزاف، ولكن المهم على اي الريحة ديالها زوينة، الريحة ديالها زوينة بزاف، وفي هذا الشكل الجداد ماشي داك الشكل القديم، الريحة ديالها زوينة. يعني الا بغيتي تستعمل واحد ال déodorant خذ هذه زوينة بزاف. والحاجة الثالثة بغيت نهضر لكم على هاد العطور فحال هكا، هي الصراحة هاد العطور هي احسن حاجة فيهم كاملين، هما هادو العطور اللي كتسمى باللغة العربية العطور المركبة، وكنسميوها حنا بالمغربيه عطور العبار، العطور يعني عطور ديال التركيب. هاد العطر كيكون كتمشي كتاخذ قرعه زاج، يعني كتكون رخيصة، وكتاخذ واحد العطر من داك العطور الغالية اللي ما كتستطيعش تشريها انت بواحد الثمن، وكتاخذها وكدير لك زيت عطري مع شوية ديال الكحول، وكيطلع العطر جميل، يعني تقريبا قريب لذاك العطر الغالي. فانا كنصحكم صراحة بهذا العطر هذا، كنصحكم به بزاف. هذا العطر اللي وسط هذه الزجاجة او اللي وسط هذه القرعة، ولا كنهضر باللغة العربية بزاف، هو سميتو الكوتشي. في الاخير اخواني الاعزاء بغيت نقول لكم واحد الهضرة الصراحة، باش ما يقولش البعض منكم انني انا كندير الشهرة لبعض الشركات ولا هاد الفيديوهات راني كنهضر عليهم زعما راه كنتخلص ولا شي حاجة. انا هاد الفيديوهات هادو كنديرو، راه هضرت لكم قبل من هاد الفيديو، قلت بانني راه هادي غير تجربه شخصية، وهادي غير يعني واحد الثقافة انا كنبغيها بزاف وكنبغي نفرغها معاكم، وهذه الثقافة اللي كنبغيها واللي قدرت انني نهضر عليها في هذا اليوتيوب، اللي صراحة كتعطي الفرصة لاي واحد يحط فيديوهات ويهضر على واحد الثقافة. فانا حاولت نهضر لكم على هذا الموضوع هاد المواضيع اللي كيهضروا عليها الناس بزاف. فانا كنجرب بحال هاد العطور هادي وكنبغي نشارككم معها، كنبغي نشارككم تجاربي الخاصة. فكنشكركم بزاف، كنشكركم اخوان، كنشكر جميع المشتركين اللي عندي في القناة كاملين، كنشكركم واخا قلال، كنشكركم بزاف. وكنشكر جميع الاخوة اللي كيديروا التعليقات تحت الفيديو، واخا كيديروهم قباح ولا زوينين ما كيهمنيش انا داك، المهم هو كدير تعليق، واخا كيقولوا بعض منكم يعني كيكون الفيديو قبيح ولا شي حاجة، فانا كنصور غير portable، ما كنصورش بالكاميرا، ما كنديرش ميكرو، كنصور عادي فيديو بسيط ومتواضع. فكنشكركم كاملين وكنتمنى التوفيق للجميع، وشكرا جزيلا. ولا زدتوا شجعتوني غيكون فرصة زوينة، يعني انا غتشجع. وفي النهاية كنت نسيت واحد القضية ما دويتش عليها في عطر مديني، وهو انا ما هضرتش على الثمن. فالثمن ديال العطر مديني في المغرب ما كيتراوحش على 70 درهم، فاللي بغى يستعمل عطر مديني فهو احسن عطر الصراحة شفتو انا في العطور اللي عندنا، يعني رخيصة، احسن عطر هو هاد العطور المركبة. وتا البعض من هادو بحال هذا اللي نصحتكم به عطر Black Power، وفي ال déodorant Axe ولا Fa ولا Rexona، هاد الماركات كاملين زوينين. فكنشكركم جزيلا على مشاهده هذا الفيديو، وكنشكركم على الدعم الدائم اخواني الاعزاء. وقيل الدارجة احسن من اللغة العربية. شكرا جزيلا، تهلاو ليا في راسكم، ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله، وكنتمنى منكم الدعم، والسلام عليكم. Got the chick I call it Lola.